Message TV. This is your channel. This is your channel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله. وهو الذي في السماء قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا
وإليه ترجعون وإليه ترجعون ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون وقيله يا رب وقيله يا رب وقيله يا رب فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون وقيل يا رب سلام فسوف يعلمون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون ولئن وقيله يا رب وقيله
فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون وقيله يا رب وقيله يا رب وقيله يا رب فاصفح عنهم وقل سلام فيها يفرق
بلغا من علم